بسم الله الرحمن الرحيم. كما شفتوا، اليوم جينا نشوفوا الاخوان ديالنا في هذا دار المسنين هذا. شكرا بزاف الناس تاع الاتحاد الاسلامي الوجدي، المكتب ديالو، على هذه المبادرة الطيبة باش دخلوا السرور على هاد الناس هادو وتفقدوهم. Les dommages اللي مشي من العادات ديالنا، من الاباء ديالنا، الامهات ديالنا، نلقاوهم هنا في دار المسنين، ولكن الظروف كما يقولوا كما يدخل شوية الفرحة على هاد الناس هادو. كانوا بعض الهدايا تبارك الله، الاقمصة تاع الاتحاد الاسلامي الوجدي، des survêts و des بلايز النساء ديال دار المسنين هنايا. وزعما كانت بادره، نتمنى ما تكونش غير في رمضان رمضان، وكل مرة فريق ولا يتطوع ويجي هذا المكان هذا.